السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بكم في قناة وفاء الكروشيه. ان شاء الله النهاردة هنعمل فيديو جديد بغرزة جديدة سهلة جدا وبسيطة للمبتدئين. هنا هشتغل الشغل بتاعي بإبرة رقم 2 وبخيط رفيع شوية، بخيط هيمالايا رفيع. البكرة بس بيبقى ناعم، الخيط بيبقى سلس جدا في الشغل، جميل جدا في الشغل. طبعا زي ما عودتكم بيكون العينة بتاعتي يا اما عدد زوجي يا اما عدد فردي. ببدأ الشغل بتاعي بعدد زوجي او بعدد فردي. طبعا زي ما اتعودنا مع بعض بنقعد عقدة البداية وبنبدأ نشتغل عدد السلاسل بتاعتنا، طبعا على حسب انتوا العينة بتاعتكوا ايه او حسب شغلكوا بيكون ايه. هنا انا اشتغلت في العينة بتاعتي عدد فردي، اشتغلت 25 سلسلة كعدد بدائي يعني للعينة اللي انا هعملها معاكم. وبعد كده ببدأ اعمل بسيب السلسلة 25 دي وبدخل في ال24 واعمل ايه، اعمل حشو. يبقى انا الصف بتاعي الاولاني هيكون عبارة عن حشو. بندخل في الغرزة، بناخد لفة، نطلع يبقى معانا 2 على الابرة، وبناخد لفة ونطلع من الاتنين. هي دي غرزة الحشو بتاعتي. يبقى بندخل في الايه غرزة بتاعتي، باخد لفة، بطلع ب2، باخد لفة كمان اطلع منهم هما الاتنين. تمام كده، خلص اول صف وارجع لكم. هنا خلاص وصلت نهاية الصف بتاعي الاول. هرتفع 3 سلاسل عشان ابدأ الصف التاني والف الشغل واعد سلسلة والتانية والتالتة، وبدخل في الرابعة هبدأ اعمل فيها عمدان بلفة. تمام، العمود التاني، العمود التالت اهو. طبعا بقى هعد سلسلتين وهدخل في التالتة اعمل فيها 3 عواميد، وهكذا هعد سلسلتين وادخل في التالتة اعمل فيها 3 عواميد بلفة. ده هيكون التسلسل بتاعي بتاع الصف ده كله.
هنا خلاص وصلت لنهاية الصف بتاعي برضو بنهيه بعمود واحد. تمام، هبدأ بقى اني الف ارتفع سلسلة. تمام، معلش هرتفع سلسلة واخش في اول فراغ بيقابلني بخش من ورا العمود من فوق. تمام، اهو زي ما انتوا شايفين بخش ورا العمود من فوق، مش من ورا العمود كله، لا بخش من ورا العمود من الغرزة الفوقانية من الفراغ الفوقاني كده زي ما انتوا شايفينه. بخش اعمل حشو اهي، اتمنى تكون واضحة يعني، هي واضحة جدا والله. اهو بخش من ورا زي العمود اللي هو البريد الامامي والبريد الخلفي، ده بريد خلفي. شوفوا اهو، بخش من ورا الفراغ، اطلع من الفراغ اخد لفة وابدأ اعمل حشو زي ما انتوا شايفين بالظبط كده. هنا خلاص الصف بتاعي برتفع 3 سلاسل، بلف الشغل، اسيب اول سلسلة واخش في التالتة، اسيب الاولى والتانية. طبعا انا بوريكم العينة عاملة ازاي، في بروز في شكلها جميل جدا. بسيب بقى البروز ده وببدأ اشتغل في شغل اللي هو من فوق. ماشي، بسيب سلسلة والتانية وبدخل في التالتة هعمل فيها 3 عمدان. تمام اهو، بعد كده اسيب سلسلة والتانية وادخل في التالتة واعمل فيها 3 عمدان. تمام كده، هكذا يكون ده نفس التسلسل بتاعي ان شاء الله. هنا وصلنا لنهاية الصف بتاعي. هبدأ اني الف الشغل واخش من ورا اول عمود عشان اعمل معايا غرزة حشو زي الحشو اللي هي البارزة يعني، وهكذا. اهو تاني هكرر نفس الصف اللي عملته اللي قبل ده، هكرر نفس الصف او نفس الغرزة هكررها. بدخل من ورا العمود من فوق. بدخل فين؟ من ورا العمود من فوق، مش من ورا العمود نفسه.
طبعا خلصت الصف بتاعي ولفيت الشغل وبدأت ان انا اشتغل تاني. شوف شكل الغرزة جميل ازاي، فيها بروزة اهي وشكلها شيك جدا جدا جدا. بتنفع للشنط بس بخيط مكرمية او بخيط قليل عشان تبقى واضحة اكتر، بتبقى جميلة جدا زي ما انتوا شايفين. بس طبعا لو شنطة يعني مش هينفع نبقى سايبين الفراغات دي كلها. تمام. اهو بعد سلسلتين بدخل في التالتة واعمل فيها 3 عواميد بلفة واسيب سلسلتين وادخل في التالتة، او بعد معاكم اعمل فيها 3 عواميد بلفة بنفس السلسلة. بعمل فيها ايه، بعمل فيها 3 عواميد بلفة. هنا اهو بوريكم شكل العينة، ما شاء الله جميلة. اتمنى تكون عجبتكم وتكونوا استفدتوا من الفيديو. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. اتمنى تكون الغرزة تكون عجبتكم لانها فعلا جميلة جدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.